السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في قناه من جديد. كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. دائما فيديو جديد وفلوق جديد. اليوم ان شاء الله غادا نمشي لجيفي. كما كتلاحظوا راني دخلت مع الدخله ديال جيفي ومشيت ناخذ شي حاجه، وقلت علاش لما نصورش معكم هذا الفيديو هذا باش تشوفوا معايا الجديد. صراحه البنات لقيت حويجات زوينين بزاف، واصلا انا جايه باش ناخذ شي حاجه غادي نوريها لكم تشوفوها معايا في لا فيديو. ديكورات ولا اروع صراحه، هادشي عندهم زوين بزاف واثمنه مناسبه حتى هي. بالنسبه للبنات اللي كيسولوا على البلاطوات ديال اكسيون وداكشي كامل، راني لقيتهم هنا البنات. بقاو معايا باش تشوفوهم ان شاء الله في الفيديو. خديتهم وبثمن يعني رخيص بزاف، وكاينين هاد الديكورات اللي كتلاحظوا معايا حتى هما زوينين بزاف صراحه عجبوني. يعني هادشي دي عندهم يعني مختلف تماما على داكشي اللي كيف اكسيون، ولكن واعره البنات. يعني ديكورات راقيه جدا وزوينه في نفس الوقت. المهم هانتوما معايا ان شاء الله. بديت لكم في هذا الغايون هذا اللي خاص بالديكوراسيون، في غير هادشي ديال الادوات المنزليه والديكوراسيون. وابخي غادي تشوفوا معايا الاواني، الاشياء ديال الدار والالات. المهم كلشي غادي نبارطاجي معكم ان شاء الله. يعني درت جوله شامله في جيفي صراحه. شحال هادي ما جيت، يعني صافي لونطون قبل كاع الكونفينمون ما جيت لجيفي. هنا غادي يبانوا لكم هاد البلاطوات البنات كيحمقوا فيهم اللوينات. هما في التحت غادي يبان لكم فيهم الالوان. يعني موجود الخير. اللي بغات تقلب على شي حاجه، اي حاجه غادي تلقاها هنا. ودايرين كاينين بعض الحاجات اللي داروا فيهم بروموسيون، يعني نقص 50%، نقص 40، نقص 70، كاينين حتى نقص 70%. صافي البنات كما تشوفوا هاد الشميعات حتى هما كيجيو على هاد الشكل، على شكل 3 زوينين، وكيكونوا في ديك ديال الخشبه. المهم هادشي واعر بزاف. ديكورات ولا اروع، اشكال وانواع. المهم هانتوما معايا ان شاء الله باش تكتشفوا معايا هاد الديكورات وهاد الاشياء. و هادو هما البلوطوات اللي قلت لكم عليهم البنات. شوفوا كيفاش دايرين، واحد لا ماتيير والكاليتي ديالهم زوينه بزاف. شوفوا هاد الشكيلات في هاد اللوين. لقيتها غير هاد اللون صراحه. كل لقيتهم في الدوغي غادي نديهم، ولكن هاد اللون ما عنديش في الدار، داكشي علاش. وهادو حتى هما ديال الخشب، حتى هما زوينين البنات، حمقوني. هادو فيهم الغوز، فيهم الخضر، فيهم يعني الالوان واعرين بزاف. هما فيهم هاد الخضر 9 اورو 99 سنتيم تقريبا، نقول 10 اورو. ولكن راه كاليتي واعره البنات، ماشي بحال دوك الاخرين اللي كنلقاو في اكسيون، يعني لا علاقه. ودوك الخضرين هادوك ديال الحديد حتى هما زوينين، غير ما بقاوش فيهم الالوان. وكاين هاد لي باط هادو صراحه هادشي زوين بزاف. وها هما في هاد الخضر المغمق، يعني خضر غامق هو. بالنسبه لهذا اللي فيه لي موتيف مختلفين. هو راه الجاج البنات، الزاج وفيه دوك لي موتيف كيبان بحال الشبكه. وراه هادو دايرين 12 اورو شي حاجه. هادو ماشي بحال الاخرين اللي في الصومو. وخلاص الديكورات الاخرين واعرين البنات. شوفوا معايا كيديروا 14 اورو قل 15 اورو في الخضر. المهم هادشي طوب البنات. انا شحال هادي ما جيت، قلت نمشي نشوف نقلب على قبل دوك الصوينيات الصغارين. هما اللي جيت على قبلهم، وصراحه لقيتهم هما صراحه عجبوني بزاف، واعرين. وحتى الثمن ديالهم يعني رخاص مناسب جدا. اللي بغات هما البنات غادي تلقاهم في جيفي. انا نورمالمون ديما عمري لقيتهم في اكسيون، ديما كنقلب عليهم ما كنلقاهمش. ديت منهم وعجبوني صراحه. كيصلاحوا انك ديري فيهم بزاف ديال الحاجات. غتلقاوهم في هذا الغايون اللي فيه هادشي ديال 2 اورو 3 اورو، ماشي لديك الجهه الاخرى اللي فيها الديكوراسيونات اللي شفتو معايا قبيله. غتلقاهم في جهه اخرى.
هاد الجهه اللي مجموع فيها هاد الشيء. وحتى الثمن يعني انا 95 سنتيم لوحده، يعني رخاص بزاف، وحتى يعني عجبوني في الدوغي. وصافي البنات لقيتهم صراحه فرحت، حيت شحال هادي وانا كنقلب عليهم خديت منهم. وباقي غادي ندير لكم هاد الجوله تتمه ديال الجوله باش تشوفوا معايا البقيه ديال الديكوراسيون اللي كاينين هنا. هادشي زوين زوين بزاف يعني. هانتوما معايا البنات، بقاو معايا حتى الاخير ديال الفيديو باش تشوفوا التتمه ديال الجوله. وما تنساوش ديروا لايك للفيديو اللي عجبكم، وفرجه ممتعه.